عيني موتني بس يسحب علي. شكد ما يستحي هذا. لا اوقفي اختي، مفتهمه الموضوع غلط والله، بس اصبري. هذا مو زحف عليك، لا اصلا هو زاحف طفل، يعني زعطوط بعده زاحف. مفتهمه الموضوع غلط. لا لا لا، هاي العيشة القشرة جابني هنا. حبيبي سكت جانب الكلية. يا حب. ها انت شايف؟ لا علي. انا عندي داس بالحب. ايش عندك انجاز بالحب؟ بس اصوري. باعي اختي، انت اقوى انجاز عندك بدلتي حليب رقم 1 كيكوز الى حليب رقم كيكوز 2. ايش عندك انجاز؟ وينها امي وينها؟ بس ردتي ام العزيزة الغالية، يمه فدوه رجعي لبطنك هسه، بس رجعيني وبعدين نتفاهم. يمه بدي ابطل من الكلية. لا امي العزيزة سمعيني، يمه كل يوم صغار والله العظيم. يمه يجيني واحد يقول لي ضلعي، وانا لو متزوج هو يصيح لي ابن عمه. يمه ما اتحمل، شو اتحمل؟ يام تجيني بنيه تقول لي امشي للنادي ناكل سيريلاك. يمه زين يعني خدت احترم شعر رجلي على الاقل. يمه ماشي يمه، ايش طيح حظ غيرك يمه، راح اتحمل يمه. okay يمه، bye يمه، ويلي منك يمه. الفيزياء في المجال الفضائي والزمني، فيتعامل مع خصائص الكون المحسوسة والممكنة والقياس كالقوة. دكتور؟ تفضل. بس الأخ مسويها على روحه والريحة عمتني. عادي، الحين زميل هذا. ماشي. أبص الواحد فجأة لقيتني.